كنت نستنى في les sandwichs البنان تاع Smash and Fillet، غير ما تلاقاوش بيا parce que نقدر ناكلكم normal. Mais شحال توحشتهم، عندي بزاف ما كليتهم. شوفوا داك حبيت تاكل les sandwichs بنان، عنده le concept américain. Smash and Fillet عنده un concept américain، يدير لكم ستيك داخل les sandwichs، fromage داخل، les burgers avec du poulet pané, des oignons caramélisés, des sandwichs sucrés salés. عنده plein، عنده un concept magnifique. خيرو واش تحبوا، il a le choix vraiment، ويدير la livraison، الحاجه اللي مليحه. Par contre, je vous conseille تجو تاكلوا هنايا parce que sûr كي تكومونديو ما حاش tellement بنان، ما حاش تحبوا تزيدوا تزيدوا. Donc je vous conseille تجو لهنا، جاي في طلعه تاع سيدي يحيى الفوقه وفتح la rue، بعد نوريها لكم. وكما قلت لكم يدير la livraison، ومحلكم تاعو جديد، القديم ديالو راح لو كان. نحقوا les sandwichs تاعي. شفتوا le concept هذا؟ C'est un concept ما تلقاوش ailleurs. En fait, c'est des steaks داخل، يا كاين ستيك، كاين des champignons frais، شوفوا هنا كاين des oignons، du poivron. هذه اللي فيها champignons frais، شوفوا avec du fromage. شوفوا هذا le sandwich au poivron، كي تجو تذوقوه رجعوا لي الخبر. شوفوا فيه الفلفل الاحمر et de la viande, fromage. ما كاش les frites، ما فيهش هذا les frites. C'est trop trop bon. هذا تاني بزاف بنين aux champignons frais. Trop trop bon. بزاف بزاف بنينه la salade César تاعو، c'est un délice. شوفوا les sandwichs تاعو، كي نقول لكم في حياتكم ما كليتوش كيما هادو les sandwichs، كي تذوقوهم ادعوا لي بالخير، ما حاش تخرجوا منها على بالي. تاعو هدايا poulet pané، وهذا le cheesy فيه غير fromage et viande. شوفوا les prix، 600 دينار، 500 دينار، 350 دينار. شوفوا هاوليك وين جاي Smash and Fillet، وهذيك الحبطه اللي تحبط لسيدي يحيى en direct من Meissonnier. J'adore, j'adore ici، كنلقى نجي كل يوم لهنا. توحشت، عندي واحد 4 سنين ما جيتش لهنا ولا. J'adore. من قلب Meissonnier، داك الزين داك الزين داك الزين. بهجة بيضة مدهول ورسمك عنده قيمة، راني باتلك مرسول واجبيني يا عاصمة. شوفوا معايا هاد la parure comme elle est belle. فيها c'est la chaîne هادي برك فيها 3 chaînes en même temps. Les boucles تاعها فيهم des louis d'or، راهم très tendance. En fait, c'est revisité en fait. Et la gourmette تاعها magnifique, j'aime trop، شحال شابه تهبل هادي ملبوسه، ما نحكي لكمش. Merci beaucoup, je vais vous laisser le compte تاعو انستغرام من تحت et bien sûr حتشوفوني لابستها bientôt. J'aime beaucoup beaucoup beaucoup, merci. Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc تلاقيت مع des abonnés à moi et داروا لي coucou. حقا نسيت باش ندير dédicace، يضلوا يقولوا لي صحاب لي هاربين، dédicace كامل صحاب لي هاربين، وتانيك تويوتا قوي نسيتينا، parce que في تيك توك هضرت غير على صحاب لي هاربين، درت عليهم les vidéos، mais صحاب تويوتا لا لا. ايا كاع الناس اللي يخدموا، كاع الناس اللي تتعب واللي تشقى، dédicace كامل ليكم. نحبكم بزاف بزاف، وان شاء الله beaucoup de succès، ان شاء الله تحققوا كامل واش راهو حابينو. Et voilà, merci beaucoup على حبكم، surtout surtout اللي نتلاقى بهم برا، vraiment chaque fois طلعوا لي ال moral والله العظيم، merci beaucoup. ودشنت السلسله الشابه مع المناقش الشابين، الله الله، تاع لويز لويز عارف ولا à la mode mais revisité. J'aime beaucoup beaucoup. دوك نحط لكم la page تاعو، trop belle, mon Dieu, trop trop belle, merci beaucoup. راني في ال port تاع سيدي فرج، حاله j'adore. اليوم درت السياحه، جاو عندي ضياف من فرنسا، انا ندير لهم في السياحه. يا درا شكون هذا الضياف؟ بهجة بيضة مدهول ورسمك عنده قيمة، راني باتلك مرسول واجبيني يا عاصمة. بهجة بيضة مدهول ورسمك عنده قيمة، راني بعتلك مرسول. خلي. J'adore tout ce qui est antiquité. صبروا نوريلكم. شوفوا. Magnifique. شوفوا راني مع لوستي، جات من فرنسا، ديتها حوست بها. شوفي ديت كلميسوني، شريتي الجبب، شريتي les épices، زدت جبتها لل porte. نخرجك من البابور قالت لي ندوخ هكا باش ما تقوليش لخوك باللي كي جيت لالجي ما حوستش بيا. Ta future femme، شحال نحبك يا كوسك. شوفوا الله الله، هذه في الجزائر، ما راناش في الخارج. شفتوا شحال شافوا بلادنا. روح تحوسوا هنا. لازم نروح عند Alizé Beauté، ندي معايا لوستي عندها aussi، نديك عندها دير لك واحد ال relooking. حقا انت راكي حتروحي لمارسي، روحي عندها حلت un salon في مارسي، والله حتحل bientôt. حقا je voulais vraiment te dire bravo bravo ma chérie، فرحت لك بزاف بزاف. Et كي نجي لمارسي باين بلي حنجي لعندك لمارسي، وهاد الايامات حنروح le salon Alizé تاع Alger bien sûr، parce que les soins تاعهم وحدهم. سيد كاع les filtres اليوم واحد ما جاني شباب. كي ما تكونش عندك une bonne mine، لو كان des سكارة كي جات اللوسه راحت لي la bonne mine. شفتو نهار اللي تحبوا تكونوا شابين، هذاك نهار تولوا ماشي شابين. غالب est-ce que نتوما تصرى لكم هذاك النهار لازم تكوني فيه شابه، تخرج لك حبه مانيش عارفه واش يصرى لك. سبحان الله، toujours c'est comme ça. شوفوا بكري كانوا يقولوا لي اللوسه toujours تاع عند العروسة، surtout قبل ما تجي غير منها كاين واحد الغيرة صاريه بين اللوسه والعروسه. قالت لي واش حتلبسي اليوم؟ قلت لها حنلبس une chemise blanche. شوفوا لبست كمجه بيضاء كيما انا جي هذا ولا غادي نتمسخر ولا غير نحبك يا خالي. انا حفيان مشيت ليها على جسماني زيك ودبزين. Le port تاع سيدي فرج لازم تجو عند Le Petit Chalet، يدير واحد les crêpes بزاف بنان، و le café تاعو بزاف بنان، والقعده ما نحكيش. عندكم نظره في ال port، عندكم même des tables تحت، شوفوا رجليكم في الماء، ما كنقعد لتما انايا. J'adore.